سلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في القناة. اليوم جبت لكم وصفه التليتلي التقليدي على اصوله، بنين ويشهي، مرقه حمراء اللي يزين لك الطابله، وروحي تشوفي كيف نديرو بدون تفوار، ساهل ماهل. لهنا البنات في la cocotte تاعي حطيت شوية تاع زيت، راح نحط البصل اللي كنت رحيته في l'hachoir. انا حنطيبو بلا توم، انا التليتلي تاعي نطيبو بلا توم. راح ندير بصل ونحط شوية حمص مرنخ ونحط طروفه تاع اللحم تاعي. لهنا البنات ونبدا نفوح البرمة تاعي، راس الحانوت، فلفل اكحل، معكر حار وملح. هكا البنات كنت فوحت البرمة تاعي، راح نروح نقلي البرمة ونخليها تتقلى في غردها. شوفوا البنات لهنا بعد ما تقلت لي مليح وخدت التقليه تاعها كاملة، راح نمرق البرمة تاعي. هنا مرقت البرمة تاعي حتى يتغطى اللحم كامل، ونقفل عليها كوكات ونخلي اللحم تاعي يطيب في غردو. انا عندي في عمارة حطيت شوية تاع ماء يغلي وحطيت شوية زيت زيتونه، وراح نحط التليتلي تاعي، راح نديرو بدون تفوار. قلت لكم راح نحط التليتلي تاعي ما يهز الغلوه، مش راح نخليه يطيب في الماء، ما يهز الغلوه تاعو راح نطفيه، مشني راح نغلي، مشني راح نطيبو في الماء. لهنا البنات شوفوا كيف ماشي مع هز الغلوه، راح نهزو ونروح نسقطرو في كسكاس ونشلو نحلو نشاتع، وهداك باه يجيني كل كعبه وحدها كما نجمرو ما يجينيش متلاصق. لهنا البنات بعد ما غسلته شوفوا كيف ماش غسلته خلاص، نحيت له النشاتع وهداك اللي يطلقوا من متليتلي، راح نروح باه نجمر تليتلي تاعي. لهنا البنات شيحت الماء هذاك اللي كان في كي شللت التليتلي، شيحت الماء اللي كان فيه، وراح نحط مغرف زبدة. كنت عندي زبدة عرب تاع بقري حطيتها، وراح نبدا نجمر التليتلي تاعي. لهنا بعد ما طاب ال bouillon راح نبدا نجمر التليتلي تاعي. شوفوا البنات الكمية اللي حطيتها حتى يتغطى كامل، خاطر ماكش او ماهوش طايب التليتلي تاعي. ونحط القرون تاع الفلفل الحار باه تطلق الريحة تاعها، و c'est bon ونخليه يتجمر. لهنا البنات شوفوا بعد ما شرب لي، شوفوا كيف مهجاني، نخليه يزيد يشرب خلاص باه نديرو في صحن التقديم. البنات لهنا شوفوا كيما هتجمر كل كعبه وحدها بدون تفوار بدون عذاب. شوفوا كيف ما هاوليكم في صحن التقديم جاي يهبل، حمص طيب زبدة، هو كل كعبه وحدها ماهوش طيب ياسر، يهبل يهبل يهبل. انصحكم البنات ديروه، فكم من التفوار، طريقه سهلة في دقيقة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وديروا لي j'aime و commentaire حلو كيفكم. باي باي.